وهذا لا، ما فاتحة ما اسوي. هو مريض. لا، ليش قتلت بنت العالم؟ رحمن رحمن، والله انا والله قدام ابو علاوي، والله قدام ابو علاوي. هذا الاعتراف هو اللي مسويه. والله سيدي، والله. تضحك علي، والله ما اضحك عليك. بس خلينا نسولف هسه، نرجع نقول بس خلينا نحكي، بس خلينا نحكي. وقف، من كنت؟ بس خلينا نحكي، احكي بس خلينا. معود، وقف عمي، بطي مجال هسه، من المجال ترى هنجي. من وين؟ لك ياسر. ابو علي. ايش كم خاطف من حي الجار؟ والله ما خاطف خارك. من سالك قلتي؟ ايش والله ما من سالك؟ قايل قلتي؟ ما قايل لك. دفتر قوات. هذا اعتراف قدامك والله، هو هذا كان عليه. والله ما شايفينه، والله ما شايفينه. اي بالليل، البارحة. بس احكي سيدي، لاقيت من لاقان محمد اسمه هذا. هذا محمد الاسمر، اي. لا، مو أبو لا لا، مو محمد. ابو شعر ثاني. الشارب كان سكران ابو الجوز. هذا انا موجود. لا، هذا ابو قرعه، ابو قرعه، ابو قرعه. ايه، من نزلتونا تذكرون بالهمار البارحة، من نزلنا نقيب علي قربان البنية عندنا، وياسر هو اللي صمم هذا الشيء، الخطفها هو ياسر والدفنها ياسر. قلت له محمد خاف تكذب عليه، قال لا والله ربما، بس قال الحكي بيني وبينك ولا تقول. قال والشغله انتهت راحت، وقال ايش قد يعطونا مبلغ انا اعطيك لك من يمك، والله شاهد عليه. ذاك اليوم ياسر قاعد شو يسولف، تدري شو يقول؟ يقول انا كنت بحي الجامعة خطفت بنيه. ومن قتلها؟ يا والله ياسر. وين ياسر؟ هذا ياسر، جيبوه وجه بوجه وياه. ايش قلت لنا؟ وين ياسر؟ طلعوه. ليش ما رحت قتلوها؟ بابا يقتلوك، شنو يقتلوك؟ محمد، اخر واحد، محمد جيبه، هذا ياسر. ياسر، البارحة مو قلت لك احمد اعوفك من هناك، روح جيبه جيبه، بس طلعوها، لا تقتلوها. ليش تقتلوها وراي بالليل؟ والله سيدي، والله اجاني هي قبل فترة، انا واجد على سيم كارت. ليش هسه ابو علي قال له والله طلعكم، بس قول ولا ما عليك، ما عليك، القائد لا ما يجي. سيدي، بس كلمة واحدة تسمح لي احكي؟ شو يقول لي ذي الساعة بالفوش من غادوا ياخذوننا؟ يقول لي بس قول لهم انت دفنت البنية، ومن اطلع انا عندي عرض بالفوج ما له ابو شغل، انا علاوي، ابو اطلع. علاوي قال له والله شاهد ما علي. عندي. ابو علاوي قال له طلعكم، وقال لي هات شو، ويطلع ابو علي يرجع يتوسل. والله. قلت له ما لا تكسر بنات، لا تكسر يقول لي بنات. عندي عرض بالفوج، انا ما له شغل، بس اطلع اطلعك. جيبهم جيبهم من هنا، احصرهم من هنا، تعال. ليش يشربون بنات؟